محمد. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. والله آفة الجردة هذه اللي خلت الحي لا ميت. لا خلتها لا حيين لا ميتين. شوفوا يعني الآفة، مش عارف البلدية والدولة شنو باش ناويين. هذه نبلغ هذه الجردة لا خلتهم حيين لا ميتين، وكان ما هناش تدخل وسريع ومجدي زي ما عملنا شيء. ها هذه صدفة هذه، خلي اللي كلتهم الجردة وكذا. شنو سبحان الله، هذا حيينا وتعدت عليهم 200، تعدت عليهم والناس كل تشعل بعضها. بترول بيخرجنا، ملح بيخرجنا، ما عندنا ممتلكات، عندنا ثروات، عندنا خيرات، تاخذونا على الاقل على الجرده، ما طلبناش حاجة اخرى احنا. استغفر الله وأتوب إليه. هذه تهبطها، هذه كانت اخذت حاجة كما هيك، لا هي تاع إنسان. لا، من صور الرجل. صغير. المرأة ما تكبرش ياسر.